مساء الخير، كيفكن؟ هلا بجلسة اليوم تنحكي فيها عن بروتوكول ال OSPF. تمام، تناخذ عنه مثالين مشان نفهم كل أفكاره. هلا ال OSPF هي مثل الريب. تمام، إذا استعملنا ال OSPF فينا نستغني عن الريب. هو بروتوكول توجيه، بس هو شو بيختلف عن الريب؟ إنه هو بيشتغل حسب المناطق. تمام، وهو أسرع من الريب وأحسن من الريب. تمام، بتعرفوا ليش؟ إنه الريب أي طريق متاح بيبعت الرسالة. تمام، بس ال OSPF بيبعت على أقصر طريق. هلا مثل الشبكات الصغيرة الريب والاو اس بي اف نفس الشي، بس اذا صارت شبكة كبيرة الاو اس بي اف احسن لانه بتدور دايما على اقصر طريق. هلا هون مثالنا براوترين. اذا في عنا بس راوترين بس بالشبكة، هون اثنيناتهم تيصيروا بمنطقة واحدة. تمام، بس اذا صارت اكتر بيختلف المناطق. تمام، هلا هون عنا نحن 3 شبكات، 1 2 3. تمام، عنا 3 شبكات. البرودكاست تبعها تتكون، عفوا الصبنة تبع تتكون 192، انه 2 بالاس 2 اكبر يساوي 3. عنا خانتين القسم المضيف، يعني 128 و 64، فهي 192. تمام، هلا اول شي تنجي نفعل البورتال. تمام، enable configure terminal interface fast ethernet 0 على 0. نعطيها اي بي ادرس 192.168.1.1 السبنت المقسم يلي عندنا. تمام، هلا نو شت داون، اشتغل المنفذ. هلا السيريال شو عنا؟ منفذ عنا الواحد 128. تمام، هالطرف تنعطيها 129 والطرف الثاني تنعطيها 130. تمام، نكتب في السيريال 1 على 0 اي بي ادرس 192.168.1.129 السبنت المقسم يلي عنا. تمام، هاي نو طبعا ما نو شت داون، ما راح يشتغل ليشتغل الطرف الثاني. هلا انترفيس سيريال الطرف الثاني. طبعا يا شباب ماني مشتغل اي اعدادات عليها، بس الرسمة انا جهزتها. configure terminal interface سيريال 1 على 0 اي بي ادرس 192.168.1.130 255 255 192. تمام، هاي نو شتان. الطرف هداك اعطينا 129، هذا 130. اشتغل المنفذ. هلا المنفذ يلي تحت فاست ايثرنت فيس فاست ايثرنت 0 على 0 اي بي ادرس 192.168.1.65 فون 255 255 255 192. هاي نو شت داون. تمام، اشتغل المنفذ هون. هلا الاو اس بي اف مثل الريب. تمام، تتفاعل عليه بكل راوتر. هلا نرجع على وضع الكونفيج. راوتر او اس بي اف 1 اسم المنطقة. تمام، هاي حطينا اسم المنطقة 1. هاي انا كمان كاتب 1. تمام، هلا تنكتب شو هن شبكات المجاورة نفس الريب. هاي نتورك 192.168.1.0. الصبنة نكتبها بشكل معكوس. تمام، هاي 255 تابع للاريا 1. تمام، هاي 1. نفس التعليمة هاي من بدال 1 بدال 0 هاي بنحط 128. تمام، وهاي الطرف الثاني نفس الشي. راوتر او اس بي اف 1 كمان نفس المنطقة. نتورك 192.168.1.64. السبنت مثل ما قلت لكم بشكل معكوس. تمام، عفوا تعليمة ناقصة التابع للاريا 1. هاي رسالة انه تعليمة مو كاملة. تمام، نفس التعليمة نكتبها. هاي 128. تمام، كمان تعليمة مو كاملة اريا 1. تمام، هاي ضفناها.
هلا ضل نعطي اي بيات للاجهزة 192 168 1 2 السبنت المقسم يلي عنا 1. تمام. تنعطي اي بي بس لهالطرف. لتنجرب نعمل بينج على 1 2. تنعمل تسريع. لاحظوا اول رسالة ضاعت، هاي مشان ال OSPF بتكون جداولة وهي مش هي الحل. إذا تاني مرة تعملوا بين كل الرسائل تتصل. هلا بالمثال الثاني من الجلسة رح ناخد ال OSPF على 3 راوترات، تمام، وسيرفر DHCP. هون أنا ما اشتغلت شي إعدادات، بس كرسمة أنا رسمتها بس مشان الوقت. هلا هون كيف بنحدد المناطق؟ دائما الراوتر بياخد منافسه ومنافذ الراوتر يلي مقابله، تمام. هون كمان منافسه منافس يلي مقابله. نفترض هون في راوتر بورت يلي هون يكون تابع لهاي البورت، تمام. هاي هي الفكرة، انه دايما الراوتر بيكون مشترك باريا مع راوتر البورت يلي مقابله، تمام. هلا هون اول شي ما في تقسيم اي بيات، عنا 5 شبكات جديدة، تمام. هلا تنعطي اي بيات للمنافس. هلا الفاست ايثرنت 0/0 192 168 1 السبنت وهي نوشدة. لاحظوا تاخد التعليمات مثل ما هي مشان السرعة. سيريال 1/0 10 0 0 1 وهي نوشدة، تمام. هلا السيريال هون كمان 1/0 10 0 0 2 وهي نوشدة. لاحظوا مشي الحال. هلا فاسي زر 0/0 تمام. 6 8 2 1 وهي سبنت وهي نوشدة. هلا السيريال 1/1 هي 11 0 0 1 نوشدة، تمام. هي 1 0 هي 10 هي 2 0 وهي 11، تمام، وهي 3 0. هلا السيريال 1/0 نعطيها 11 عفوا 11 0.2 وهي نوشدة. الفاست ايثرنت 192 168 3 1 وهي شدة، تمام. هلا لو كان سبنت مقسم كنا نغيره لهذا، تمام. هلا نجي نفعل الراوتر OSPF، تمام. هلا راوتر OSPF هي 1، تمام. شوف يعني شبكات هون عندنا النيتورك 192 168 1 0. السبنت معكوسة يعني هي 0 0 0 255 اريا 1، تمام. هي 1 0. هلا هنا عنا 10 0 نتورك 10 0 0 0. الكلاس التقسيم تبعها هي 255 3 صفار، يعني هون تصير 0 3 مرات 255 تابع كمان الاريا 1. هلا اول راوتر خلصنا منه. هلا تاني راوتر تنبلش هون من اليمين اكزيت راوتر OSPF 2، تمام. هالرقم اختياري. عندنا النيتورك 10 0 0 0. السبنت اللي عندنا هي 0 255 255 255 تابع للاريا 1، تمام. هلا نيتورك عندنا هالشبكة 2 0 نيتورك 192 168 2 0، تمام. هلا السبنت هي 0 0 0 255 تابع للاريا 0. يا شباب المناطق لازم تبلش من رقم 0. إذا بلشوا من رقم 1 شغلكم كله بده يكون خربطة، تمام. هلا الاريا 2 هي نيتورك، تمام.
11 صفر صفر صفر، السبنت صفر 255 255 255 تابع للاريا 2. تمام. هذا الراوتر الثاني كمان خلصنا منه. تمام. هلا الراوتر الثالث اثنيناتهم بالمنفذ الثاني بالمنطقة الثانية. تمام. عنا راوتر OSPF 3، عنا النيتورك 11 صفر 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 255 255 255 اريا 2. عنا النيتورك 192 168 3 صفر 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 255 تابع للاريا 2. تمام. هلا نحن خالصين منه. ضلت عنا DHCP. تمام. DHCP تنعطيها IP، هو تابع للشبكة 1 تنعطيها IP 1 2. تمام. بورتو تابع للبورت 1. تمام. هلا نفعل خاصية ال DHCP. تمام. تنبلش من عنده من شبكته. هاي نت 1 IP شو تكون 192 168 البورت تبعه 1 DNS. تمام. خلي تبلش تعطي من 1 3 الصبنة معنا مقسمة عدد الأعظم الأجهزة. هلا الواحد صفر راحت والواحد راحت والواحد 2 راحت والبرودكاست راحت. تمام. راحوا 4 وهن 265 يعني ضلوا 252 هيئات. الشبكة الثانية هي كانت 2 وهي 2 وخلي تبلش من 2 عدد الأعظم 3. هي الشبكة راحت عنوان شبكة 2 صفر راحت و2 1 للبورت والاتنين 255 برودكاست ضلت 253 هيئات. نت 3 هون بنعطيها 3 هون كمان بنعطيها 3 هون كمان بنعطيها 3 العدد ضل نفسه وهيئات. بس ضلت هون نحط علامة الاي بي هيلبر. انترفيس فاست ايثرنت 0 اي بي هيلبر 192 168 1 3. الطرف الثاني كمان نفس الشي. انترفيس فاست ايثرنت 0 اي بي هيلبر او بي مخطط اي بي هيلبر 292 168 1 2. تمام. هلا تنشوف ال DHCP. خليت تاخد DHCP كنت فاست. لاحظوا اخدتها هي 3 2 المفروض تكون 2 2. لا ما يصير. لا هي اخدتها بس هي ليش ما اخدتها. في هون خربطها بالبورت فاست ايثرنت 0 هي 2 1 هون مظبوط. تنشوف المناطق اللي شو عاملين فيها. تابع للاريا 0 هي تابعة للمنطقة 2. ليش هاي مشي الحالة وهاي ما مشيت؟ خلينا نشوف السيرفر شو وضع السيرفر. هيني 2
هاي 3 هني 2 ما فيها خط. راوتر OSPF2 هاي 10 تابعة للمنطقة 1 10 0 0 3 صفار 0 تمام. هاي 2 0 0 0 اريا 0 هاي 11 0 تعليم الاي بي. الاي بي هيلبر انا عطيها 3. configure terminal interface bus ethernet 0 على 0 اي بي هيلبر 290 168 1 2 مشان خربط رقم 1 ان شاء الله تمشي الحال. لاحظوا اخذتها مشان خربطت رقم 1. هلا هادي زي اعمل بينج شوي بيتا هاي اخذتها ل 2 3 تنعمل بينج على 2 3 2 3 ليش بمشي الحال. هاي 2 3 هاي خليه يعمل بينج. هاي ليش ما مشي الحالة؟ لانه هاي ماخذ الديفولت انه تابع لقسم السيرفر تمام، انه ما عنده ديفولت شلون حتى يقدر يتواصل مع حدا وحدا يقدر يتواصل معه تمام. هلا اذا نشيل السيرفر نحطه بمحل تاني يصير هلا هدول يقدروا يعملوا لبعض بس هدول الاثنين ما يقدروا يساووا لها تمام، لانه قسم السيرفر هو لازم قسم السيرفر يكون محمي تمام. يعطيكم الف عافية.